مش قلت لك قلبي مش مرتاح له؟ مش قلت لك ما تعلقيش نفسك بحبال دايبه؟ خلاص ياما، هي ما كانتش تعرف. كان لازم تحس انها مش في دماغه ولا عمرها كانت على باله قبل ما تاخد على وشها وتلاقيه رايح يتقدم لبنت من بنات مصر. نصيبه ياما، نصيبه. ما اسمهاش نصيبه، اسمها تخطيطه. ايه ياما، كفايه انا مش قادره ولا اعصابي متحمله حاجه. خلاص ياما والنبي ما تدوسيش عليها اكتر من كده. لا، لازم ادوس عليها عشان افوقها واخليها تشيله من راسها وتركز مع نفسها. اوعدك ياما، اوعدك اني هبقى انانيه، مش هفكر غير في نفسي وبس. معلش يا بنتي، معلش يا بنتي، معلش حتى من قلبي. والنبي عشان خاطري اوعى تقول لا. والنبي يا سي هتلر اوعى تقول لا. يا وليه يا حمادي، كان حبيبك عسل، ما تلحسوش كله. ده حقنا وحق اي ست متجوزه. متجوزة في ظروف عادية، مش في ظروف زي دي. يا ساتر يا رب، هي لا بترحم ولا بتسيب رحمه ربنا تنزل. الله، بعد كل اللي عملته وما بترحمش. طب حطي نفسك مكانها وقولي لي، لو انا دخلت عليك في مملكتك ومعايا اللي يشاركك هتعملي ايه؟ هاكلها بسناني. شفتي، هي ما عملتش كده، هي طالبة مش لوحدها، هي والواد مش عايزينك تخلفي. طب لو ما يناسبنيش يعني؟ الباب عندك. ده قولك؟ ده قولي. مش معنى ان انا اديك يدي تاكلي دراعي. انا وقفت قدامهم عشان خاطرك، اكتر من كده مش هينفع. فكر يا بنت الناس، موافقة هتتشالي على الراس، مش موافقة تأشيرة خروجك من جنة في انتظارك. والله هتبقى خسارة. برضه كده يا جليله؟ اني اعمل كده في ليلى؟ ليه يعني؟ ده ليلى دي زي بنت ناديه. ده اللي واضح قدام كل الناس يا صالحه. انت لو تعرف ان عملت كديها عشان زين ولدي ياخد ليلى بنتك ما كنتيش قلتي كده. عملتي ما عملتيش، ده جسمه ونصيب. طب قول لها يا دي. ازيك يا ليلى؟ مبروك يا زين. الله يبارك فيك وعقبالك. ربنا يسعد قلبك. مش عايزك تزعلي مني يا ليلى. هو ازعل منك ليه؟ هو انت عملت لي حاجه؟ ولا عمرك عشمتني بحاجه؟ لا ما عشمتكيش، بس حاسس بيكي. احساسي بيقول لي انك زعلانه مني. يا بنت انت غلاوتك من غلاوه نادي. تسلم يا زين، ما تقلقش عليا، انا هبقى كويس، وانت ربنا يتمم لك على خير. عن اذنك. انتوا عارفين ان العروسه من القاهره واهلها مشرفينا ومنورينا، والفرح عامله بكره في القاهره، بس ما ينفعش افرح لوحدي، ما ينفعش افرح من غير ما افرح اهلي وناسي، اهل الصعيد، عشان كده جبت لكم النجم احمد شيبه، والاغنيه اللي هيغنيها دلوقتي تحيه مني لاهل الصعيد كله. اتفضل يا نجم. حبيبي يا زلمه، حبيبي يا زلمه. في الصعيد علمونا ان الرجولة مش كلام،
فهمونا معنى كلمة احترام، فسروا لنا يعني راجل تمام. الشهامة احنا ناسها، احنا عنوانها واساسها، ارضنا بتطرح رجولة، ربنا صاينا وحارسها. احنا الصعايدة وصيتنا سابق قبلنا، احنا الاصول، احنا الكرم والجدعنة. وفي بلدنا الكذب غيبة، وفي بلدنا الكذب غيبة، عالرجولة شبعونا، عمرنا ما نبدأ بعيبة. وفي بلدنا الكذب غيبة، وفي بلدنا الكذب غيبة، عالرجولة شبعونا، عمرنا ما نبدأ بعيبة. سلوي بلدنا الرجولة والغدر ما نعرفوش، ده اللي يشترينا روحنا نشتريه، واللي بيعدينا ما بنغلبش فيه. ايوه عارف يا زين، انا حبيت قوي مرسي جميل عزيز، كلامه فيه احساس حلو كده. هو كتب ايه تاني لام كلثوم؟ كتب لها ألف ليلة وليلة. قال فيها إيه؟ عندي لك أجمل هدية، كلمة الحب اللي بيها تملك الدنيا وما فيها، واللي تفتح لك كنوز الدنيا دي. قولها ليا، قولها للناس، للطير، للشجر. قول الحب نعمة مش خطية. الله محبة، الخير محبة، النور محبة، فيروز محبة. يا سلام، مرسي جميل عزيز قال فيروز محبة؟ لا، الحقيقة دي من عندنا. وبعدين محدش يستجري يقول فيروز غيري، مع احترامي يعني المرسي جميل عزيز. هو حد يستجري يأكل زين غيري؟ نفسي أعرف مين اللي اخترع الأكل بالشوكة والسكينة عشان أضربه بالنار. تعرف أجمل حاجة حصلت لي في حياتي إيه؟ ايه؟ إني قابلتك وحبيتك واتجوزتك. يا بابا انت فين بقى؟ انا عماله ادور عليك من الصبح. موجود يا حبيبتي اهو. عامل ايه؟ الحمد لله. مش تنزل معانا البحر؟ لا، انزلي انت بقى وهتلاقي اخوك تحت. قولي لي، اصحابك وصلوا ولا لسه؟ دول هنا من بدري. آسر بس هو اللي لسه ما جاش. آسر برضه؟ آسر برضه. بمناسبة آسر يا بوبي، ما تقولي رأيك فيه؟ ما ينفعكيش. ليه يا بوبي ما ينفعنيش؟ مش أنكل صلاح ده صاحبك وأنتيمك وصديق عمرك وأكيد عارفهم؟ ما عشان أنكل صلاح بقى أنتيم عمري وصديقي زي ما أنت قلتي،
فانا اعرف آسر اكتر منك. عليا، من يوم ما مامتك سابتني واتجوزت عاشت حياة تانية خالص وما سألتش عليكم لا انت ولا اخوك، وعشان كده انتوا الاتنين بقيتوا اغلى حاجة في حياتي، وعشان ابقى مطمن عليكي لازم احس انك انت عنده اغلى من نفسه. طب اقول لك حاجه، انت لو شفت آسر بعينيا والله العظيم هتحبه قوي. الشقة لو مش هتبقى في المعادي زي ما اتفقنا أنا فعلا مش هتجوز. ومالها مصر الجديدة يا هند؟ شقة موجودة وتحت ايدنا. طبعا حلوة مصر الجديدة قوي بالنسبة لك، ما هي جنب مامتك، لكن احنا اتفقنا من الأول إن الشقة كانت تبقى في المعادي جنب مامتي أنا. أدهم بليز، أنت هتروح شغلك طول اليوم وأنا هفضل في البيت لوحدي متضايقة، ينفع كده؟ طب بصي، حتة محايدة، الزمالك، المهندسين. يوه أدهم أنت وعدتني من الأول المعادي. حاضر يا هند، المعادي، أكيد مش هضايقك. اتوحشتك قوي يا ولدي. انت اكتر يا ست الكل. طه ونادي عاملين ايه؟ الحمد لله. هتيجي ميتة. كل اسبوع وراجع لك. مفيش اخبار عن زين الصغير؟ لا لسه ربنا ما اذنش. عيلة مرتك عامل ايه معاهم؟ مبسوط؟ ومرتك عامله ايه؟ كويسه بخير معاك اهي. ازيك يا ماما؟ وحشاني. ازيك يا فاروز يا بنتي؟ اخبارك ايه؟ اتوحشتك قوي. الحمد لله كويسين، بس انا مش مبسوطه ان انتي ما رضيتيش تيجي معانا، القعده ناقصاكي. يلا اتجدعني وارجعي لنا بزين الصغير. امين يا رب. ربنا يخليكي لينا يا ماما. محمد رسول الله. ايه يا فيروز، هناكل امتى؟ بطننا بتصوصو. يا ريت بقى مشهد الحب اللي بينكوا ده تأجلوه بعد الأكل. حالا يا مامي. يلا يا زين، اللحمه استوت قوي خلاص. لسه لازم اللحمه تستوي كويس عشان طقم اسنان امك ما يطلعش في حته لحمه من دول. هتسمعك. ايه يا معلم؟ تشوي بقره ولا ايه؟ يا ابني لسه ما استوتش. والله لا هي اكلها برضه. يا ابني اصبر على نفسك شويه. قالوا عايز تخس وتنزل الفاتس بتفاصتك دي. لحظه، انت بتتكلمي على التخن والخسسان؟ نسيتي شكلك كان عامل ازاي؟ لا نسيت انت. بقول لك ايه يا ياسر، عارف لو طلعت الصوره هتمنع عينك والله العظيم. يا ياسر ما نسيت. تهرجش. مامي، أولاً أنا بنوتي طول عمرها سلكة. اتفرج يا سيدي على سلكه المواعين دي. يا ساتر يا رب. طب والله كانت زي القمر. يا ريتك فضلت كده. اصل احنا يا عم كصعايده نعز الست المتغذيه قوي. وضع الاستعداد. استعد.